اجي تشوفوا اليوم شنو عند بيك فوت. ribs غادي يدوخوك بالذوق ديال الغابه، وباش نوجدوهم خاصنا ضلوع، ثوم، عسل، صوص طماطم، خل، صوجة وتوابل بلديه. غادي نخلطوا العسل مع التوابل وصوص الطماطم. ها ال marinade اللي كيدخل اللحم من الداخل. دابا نديروهم على النار، خلي الدخان يخدم خدمته. واخا طابو خاصنا نرجعوا ليهم، نعطيهم طبقه ثانية بحال شي صباغه ديال الذهب. ماشي ribs بوحدهم، خاصنا شوية توازن. ها السلطة ديال بيك فوت خفيفة وكتنعنش. واش كتشم الريحة؟ شوف المنظر. ها الطبق الرئيسي ديال بيك فوت ديال بصوح. اش هاد المتعة! اذا عجبتك الوصفة دير like و subscribe وخلي بيك فوت يجيب لك الغابة للطابله.